السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم يعني ماشي بوصفه، جيتكم بيوم يعني مقتطفات من اليوم ديالي. كما شفتوا صباحنا شربت قهوة، بعدها درت الفطور. انا لهنا درت دواره يعني فطور والعشاء على جهة، parce que كان عندي شغل، كان عندي بزاف شغل. طويت الخزانة لهنايا، شوفوا كيفاش طويتها، قولوا رايكم في التعليقات est-ce que طويتها مليحة ولا لا. لا كملتها يعني la journée كامل معها. لهنا كان طابت الدواره وقت الفطور، يعني حطيت لهم فطروا، درت معاها شلاضه يعني جات بنينه البنات، عسل، درتها بال courgette والجلبانه، يعني جات ما شاء الله. شوفوا la sauce تاعها كيفاش عقده. وبعدها خرجنا شوية يعني من التعب تاع النهار وكامل، خرجنا مشينا شوية برا، خرجنا مشينا شوية برا. ومن بعدها رحنا كلينا la crème، يعني بدلت شوية الهواء. هنا رحنا كلينا la crème. وان شاء الله يكون عجبكم، متنساوش ديروا like واشتراك في القناة.